بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حفاظا على موروثنا الثقافي، الشعر الشعبي خاصة الملحون منه بمنطقة الشبكة بالجنوب الجزائري عامة وبمتليلي بولاية غرداية خاصة. وفي إطار محاولات قراءات شعرية نقدم إليكم قصيدة عروش الشعانبة للشاعر الفاحل بالأخضر قدور بيتور، أحد فاحل شعراء متليلي والمنطقة عامة، والمشهود له بالكثير من القصائد، بعنوان قطب الديوان. وللأمانة القصيدة مهداة لنا من الأخ الأستاذ الأعمش حمد حفظه الله في إطار جمع وترتيب الشعر والبحوث التي يقوم بها بالمنطقة. قطب الديوان. يا باهي الريشات نحشمك تقدى عجلان، وعلى عرش الشعانبة خبر يعيدو، نطلب رب الإله يحجب ميعادو، ضاقت روحي وحشدت ليا المحان، حتى مرسول مادة خبر يعادو، هاك براتي بعزها تقدى مضمان، والواجب على الجيب بالخير يزيدو، واسري قبل الدماس من وقت الخيان، خلي الغاسول والبحاير وبلادو، خودي ما نكون حدري على الفتان، خودي ما نكون حدري على الفتان، بلا كبرني على القصب كاسح زندو، وتجيك تنية تطمر بين الويدان، وشوايف عالين وجبال سوادو، والسعدانة وخوض الروية نشان، وبريزينا من أهل الوعر حدو، خوض العضلة وخوض بسام ودربان، ودهمي في الكرت صابح المال وردو، تجيك الصحراء يشير هداير نيبان، والقاصد ما يكوتش الوطن وبعدو، خودي سارة يجوك فرع الدبان، سد الطبيب والعقل راهم سعدو، واشرب بالك بالقدر تقضى عطشان، واشرب بالك بالقدر تقضى عطشان، خلف زرقون والدبايب ووادو، زور الخلوة وعظم رجال الديوان، من سهب الدنيا قناع اللي ورتو. خود القعدة يشيرك سايب لقمان، ومحيقن سال علم جاود يصادو، والزينة والقبر وجاك الوادي بان، وسبع عرزم والخراب يتهدو، وصبح شامر نشب على ابو القران، والخبنة والرفوع للضايا وعدو، خود المقرون فيه واك المحصر يبان، وجبع على العشب والوطن بان حمادو، مثلي يروح ليه السال على القران، عرش التياك والشيوخ وقيادو، قول لهم صاحب الكلام بلا ختلان، بالاخضر سهار العشوق الى رقدو، سميهم كل بالقبيل فلان فلان، ابني علوش والقوادر يتعدو، قمري وعامري وعمري بالتفنان، ولاد حنيش والسوايح يتبردو، بهاز وتامري مساوي العيان، جردي وبراهمي وشلقي عمادو، بهاز وتامري مساوي العيان، جردي وبراهمي شلقي عمادو، تسال على الملاح راحل والقيطان، واللي يستاهل الشكر عيب جحيدو، والعرش اللي ركيسو قطب الديوان، بفضل زين القباب هو ولادو. وصل ودي لهم برية فرسان الجود والمحبة، تلقى القيادة على الفتاية، في جلسة دايرين طربة، فرسان شكر والعناية، واللي الإعلام هم الهبة، ناس الميعاد والكفاية، وعدوهم تقبضوا الرهبة، من هم فراقهم عليا جالوا الوطان جو جوبة. وصل خبري وعيد سري على السلطان، قدور الحاج باش نبغاني مجدو، واللي معدود كهلال شهر رمضان، وجميع الصايمين ترتاح بعيدو، واللي راكب على مفرس من ربعان، وحواله طيبين بالهمة يقدو، قايد قياد ما ينجملو فتان، وعدو يصد ما هدى صهد حديدو. قايد قياد ما ينجملو فتان، وعدوه يصد ما هدى صهد حديدو، سيس والبيك عارف مياز التقمان، كل القياد ماضين كل هنود زندو، قلاب رجال يوم علفات القومان، لسقم مول الشنات طاوي بزنادو، في كل عروش سبق الخير والحسان، وعرب ومدون كلها به نادو، خبروا شايع في الحكومة والجورنان، كل الحكام سلموا له القرادو، دايم مبسوط ما قدم منه غضبان، من صيل لصيل تابع لبوه جدو، والغوت آل تحجبهم أهل الديوان، سلطان الصالحين زنجار حسادو، يا فهمني لا تسول، يا فهمني لا تسول، والشكر اللي بغير درسه، وعلى بطل شنا العاقل عز القياد والرياسة، بن موسى كان من الخصاير مول الشيعات والكياسة، والمنعدوه يربل وذكير على الهنود يقسى، زين الركبان اللي مفضل لزقم مشنوع في الفراسة، وحدايد ماضية تشعل ونواع حرير كر لبسة، وحرش حلات من بدايل فوق الفوتايات والكراسة، في وسط حكومته مدول داير شواش والحراسة، وشكايين ليه توصل وعليه يشاوروا العسة، واللي حبوا يروح يمل منكره لبسوا القناسة، وتني وتقول له حروس الشجعان. مركاح الجود واصبر اللي وعدو، واللي وعدو دار بكلامه مضمان، يسقيه من الحليب وينحك سادو، مسقي من بين الدين سقوات البرهان، مسقي من بين الدين بين الدين سقوات البرهان، يسقي سقايا سقياه بمدادو، عسل نحلة حجيبته في وسط مكان، يشفي المعلول من كراهة لشهدو، وطلبتك يا الله تنصر يا حنان، واجعلهم صالحين بالعرش يقودوا، وحاسدهم يشرب حر القطران، واحفر له في سفول لدراك تشدو، عرش التياك تجعل حواله تزيان، قوي بحره وفيض الخير يزيدو، خبرني يا سيد الخير عيد عليا وفش حالي، وعلى عرش الإعلام الخضر مول الشيعات والدوالي، واهل الزويجات بالمعمر، واهل العلفات في المشالي، وهما سلاك من دعتر، وهما الخارق الحارق الحاق الكل تالي، وتسال على الشعام ضد العديان، يصول وصول السبوع اللي يهدوا، هما عقار من حسب روحه طعان، وهما هراس من بنا الصور حديدو، هما كسح الرهوش كيسم التعبان، واللي لدغو مات لا يجيب جسدو، وطبلهم على الطبول متعلي شرنان، جملة العراش يسمعوا حس رعيدو، واللي خطروا يظهروا وإلى خطروا يظهروا من كل مكان، حتى قوار ما يصول بتنفيذو، شق اسطنبول حسهم بالسودان، وصحاري وتلول منهم يترعدوا، وأهل الصمة المكيدة كل الفسيان، أحفاد تكير كاسح الهند حديدو، شعن بالحرار ما يطيق لهم قران، هما مرارة الطياب الكل عدو، وطلبتك يا الله تغفر يا رحمن، اللي جاب الكلام ترحم وتزيدو، بالاخضر والرسول في جنة رضوان، وجميع المسلمين واحد بعدادو، وانا والحاضرين والقربى جيران، نقضوا متخاصمين يوم الميعاد. والصلاة والسلام على سيدي رسول الله، والسلام للأمانة والتاريخ. قرأها لكم الأستاذ بامون حاج نور الدين، ستراسبورغ فرنسا، 11 أكتوبر 2016، والسلام.